شكرا يا معلمي. اخ يا ابو محروس، الله يجبر بخاطرك. اخ اخ، الله لا يوفقك يا ابو جودات. اي والله لو كنت عدوي مو هيك. اخ اخ. لك مو انت رحت قدمت في شكوى، فبده يرد لك الجميله. ايه شو عليه، بس والله مالي نسيان له اياها، لا والله مالي نسيان له اياها. بس والله يا ابو حسن عيب اللي صار. معلوم عيب، وين كنا وين صرنا يا زلمه؟ صرنا نتخانق مع بعضنا البعض، يا عيب شو بس. والله بدك ما تزعل مني يا ابو الحسن، بيت ابو عصام ما عاد حدا فهم عليه، بيت ما بيهدى لا من المشاكل ولا من العي، والانكى من هيك ما فيك تحكي عنهم غير بالمنيح. مزبوط عم تحكي. صحيح ما قلت لي شو صار مشان جود؟ ان شاء الله هديت الحمد لله. لا الحمد لله خلص ما عاد في شيء، لانه امه موصيه انه يربى عند حرمه ابوه. ايه ما دام هي وصية اختك معناتها لازم تتنفذ مشان ترتاح المرحومة بقبرها. فهمت لي شو صار مع عبدو؟ هذا بقى مشكلته مشكلة، الوحيد اللي ما عم بفهم عليه، ما عم بفهم ليش هيك قلب أعلو فجأة. خلينا نقوم نروح لعنده. لا لا أبو الحسن خليك، وخليه هلا هو بشغله، بنشوفه المساء. ايه كمان بيصير. أبو محروس الله يرضى عليك، اليوم الشغل كله عليك. كلام عينك. الله يكرمك.